السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخيركم وبعض وعليكم حلقة مستقيه ورهيبه. طبعا شباب، اليوم جايبكم الحلقة الثامنة من لعبه Resident Evil 4 Remake. وصلنا للمقطع الاخير لما مات You were a fine knight, لويس. Don Quixote. انت أرجع دون كيخوتي. You won't get away with this, Krauser. والله قهرت. فخلينا like واشترك بالقناة اذا ما مشترك، وايضا تابعنا على بعض ال series لان نريد ننزل بيها شغلات جميله، وتابعنا على بعض المواقع التواصل الاجتماعي اللي هي مثل انستغرام والتيك توك والفيسبوك. okay، اذا مثل ما تشوفون طبعا غيرت الكذا. okay، الجنطه غيرها، نسيت. راح اخلي هاي الجنطه الذهبية اللي انا كنت ما مفعل مالتها، هاي ما مفعل كنت والله اشبع قهر من اشوفك هيك. لويس، سانتقم لك، والله العظيم سانتقم انتقاما لم ينتقم احد من قبل. خوش لويس معدل. راح ابدل الجنطة ان شاء الله. طبعا اللي يريد يعرف انه اذا العبها مثلا تفاصيل اكبر وكذا على الفيسبوك ان شاء الله. Leon, it's only time to say this once, so listen up. They took your friend to the top of the clock tower. If you hurry, you might get there before she turns into one of them. Ah, so you aren't heartless after all. I guess I should be thankful. Yeah, you should. Ooh, you have the stench of battle on you, mate. هذا المعفن بعده موجود. جوهرة مسروقة، نبذة موجودة في العيش. عائلة يجب تشويه صورة رامون، المنطقة رئيس المنطقة. خوش شغلات. Welcome. Well then, what can I do you for? قبل ما شو اسمه خليني ابدل الجنطة. okay، جميل جميل. طبعا راح نبدل الجنطة، عندنا الرصاصية. okay، عندنا السوداء وهاي ما تفيدنا، بس هاي احسن شيء. راح نخلي هاي، نخليها يسارا. طبعا هذا شنو؟ هذا يخصم على 4 موارد، لا هذا مفيد. هاي شنو بالله؟ على بيع إعادة الأسلحة، هاي ما يفيدنا بنفس الوقت. قيمة إعادة، على قيمة إعادة بيع الذخيرة، بس أنا ما راح أبيع الذخيرة. جيد، هيجي أحسن. طيب هاي من يبيع دم؟ من يبيع دم؟ إذا افتهم من يبيع دم؟ يا مطي. مزايا الحقيبة، صارت عندنا فرصة الحصول على عملة البيزيتا، الفلوس صارت أكثر بنسبة ما أدري إيش قد، نسبة إيش قد والله، نسبة 30% طلق زيادة يصير عندنا. وعملة البيزيتا هم يصير عندنا فلوس أكبر، 1000 على كل صندوقين، شوف إيش قد. طلق يصير عندنا بيعة خاصة مع الموارد، يعني شيء جيد حلو في السوق. أيضا عندنا سلاحين، هو ال shotgun هذا وال shotgun ذاك، طلق شو اسمه، بس راح أعوف. Suit yourself, stranger. اوه nice، برج هاي okay. اعتقد هنا أنا اكو trophy اذا ما متوهم اني. Hang in there, Ashley. يقول لك اذا المصعد يستمر وما okay. okay. okay، خلينا بقينا على المسدس هذا. ان شاء الله راح نسوي له تختيم على الفيسبوك على اقوى صعوبة، هي صعوبة الاحترافي. لان انا مطلوب من عندي التروفيات مالته، وايضا اكو trophy جدا صعب، هذا ما راح العب فيه، راح اموت به هواي اكيد. وارجع على الخزن وكذا وهالسوالف، اللي هو الرتبة S اللي تختيمها باقل من 5 ساعات ونص. لا يا عار يا بارد. You are nothing if not unyielding. وانا سكينة اشمر علي. However, I'm afraid it ends here. Expel this intruder. لا بشرفك. Shit. شعر سيمون معينة. لورد سنيور منو؟ يا سنيور، هذا افتح يا صندوق حبيبي، افتح صندوق، افتح خلاط اهرهم ذولا هنا صندوق كريم. Somos tu ganado. جميل. Los vivos derriban tu ruido. Que los muertos. One down. منو؟ And his name is John Cena. را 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 را. لا لا، انت فتحون داره. حبيبي، ابلع ابلع، انا راح. اخ الله، اخذت trophy. هو هذا الحراس الالين. تقول الباقي ضاع من عندي. الله يا والله ما اريد انا ما دا العب هسه، شو اسمه يعني، عمود تروفيات. ف اتذكر شغل شغل مين؟ اخ، قتلت النعال اللي على الحجي. هاي بنين. ان شاء الله يشمرون علينا براميل. خرب انه افلت خوي عامر. قل لي حرق جماعته. شكرا على الكتلة، يعني ممنون انا. لا لا، براد منو؟ يا براد، براد قال براد انا ترى. طبعا اذا شفتوني شباب انه انا قاعد اختم الحلقه الثامنه وصارت وراها تاسعه وعاشره، عرفوا انه انا قعدت قعده واحده، فمو بنفس مو بايام مختلفه، يعني مو بنفس الملابس الشغل. انا كل مره اريد اختمها. عاشت ايدك، عاشت ايدك. And his name is قندرة سينا. look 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 look، ما ابي شو اسمه. ابلع. عادي عادي عادي، يصير اكبر العائلات عادي. هاي شنو؟ برا خرب ان اذا كذا مش تجيب البراميل. غيرت النمط. قف قف قف. You really know how to make someone feel welcome. لا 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 لا، مو وقتها. كترافه مع المصعد. سمير ابن السميرة. Out of the way. ايش احسن لك؟ موتوا بناري ايها المعفنين. هذا من هذا الفوق. ظاهر حنحتاج هذا الشيء. انا حبقي البرميل، عم اخاف يجي يطلع لي sniper. اها، ساعة فخمة. انت من جماعة الفخمين، هذا جماعة الفخمين. جميل جميل. بعد هذا شو، هذا ايش ناقصه والله؟ جميل جميل جميل. انت ايش ناقصك؟ جميل. لا لا، okay، انت ناقصك فستوق. ما عندنا فستوق، احنا نعتذر، بس يجوز عندنا فساتق، لان فستوقه يعني هاي فستوقه ذهبيه هاي. ما عندنا شيء. شوف هنا ايش راح نسوي شباب؟ هنا سناخذ حذرنا لدرجه الكعكه، لان حبيب والله فستوق للطيبين. هذا من هذا. You don't give up, do you? خلاص طلع عندي ابلع. بعد من يريد ينزل ممنوع حبيبي، محجوز قلبه. محجوز دا اقول له، محجوز عمو. اوه هاي شنو trophy؟ بلغة على برج الساعة دون ان يتوقف المصعد ولا بر. اوه لحظة، هذا صعب، هذا ال trophy. معقولة؟ اي والله اثنين، كلش نادر هذا، يعني هذا لاعب مخضرم مخضرم مخضرم. فستوق للطيبين والالف ليلة وليلة، فستوق للطيبين برج الساعة المعفن. نحن على برج الساعة. الله، ذاك بيتنا. لا كذي، لا تدق، كافي كافي شباب، ذاك بيتنا هناك. فستوق لل، والله يعطيني راب زربك، شنو تعطينا انت؟ هذا ذا اعتقد اذا اركض اوقع. منه على الحجي. اريد اروح والله شباب عليه واشوف والله اذا امشي، اذا اركض عليه اوقع. For a reason, stranger. استوق للطيبين. Take a look. Something. Something's bound to catch your eye. لا بشرفك. Welcome. Okay شباب، مثل ما تشوفون اشتريت الاخمس TMP وعبيته طلق والسوالف. صعدت فوق، طبعا اخذت برميلين اكو Oh, no. بخاخ، بس ما طلعت لكم اياه. ليش؟ حتى يعني لا اصرف لكم، ما اريد اصرف لكم. Que los muertos اوه، ضربتني. Come on. ضربتني ضربتني في النعال. Oh, Señor. دمجتني دمجتني. المهم خلي راح نمشي على الجسر مثل قبل وما نمشي على الجسر. And so, I have delivered the girl to you as promised. Do tell our Lord to not forget the loyalty of his servant, Ramon. Ashley! Such a fool, Mr. Kennedy. To have been bestowed with Lord Saddler's اكو trophy تتثرثر كذا. You vulgar, utterly uncivilized بي. mongrel! حي. أه. اكو رمان اذا حطها بحلقه اخذ trophy. اكو رمانه. To show you the power I've been granted by my master, the power of God. The stage is set for the final act. حلو. والله اخذ براسك trophy لو تصير من هبل. You are nothing but an extra in my script, Mr. Kennedy. لا تعال. So don't get too carried away. Your biggest scene is over. Leave me out of your crappy script. Well then, why don't you show me what a first-class script is تعال تعال خلها. through your own actions. تعال تعال تعال. افتح حلقة خل دبلع. Look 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 look. What؟ اخذت ال trophy. What؟ يلا اخذت ال trophy، ما علينا. اخذنا trophy براسك يا عار رامون، اخذنا براسك trophy. And so, اخذنا براسك trophy. بعد انا ما ادخل. So don't get too carried away. Your biggest scene is over. انا ما ادخل، انا اخذت براسك ال trophy. Well then, why don't you show me what a first-class script is like through your own actions? يجيب لي الغام. لك انت هواي تلغي. لا ماكو هيك حكي. There's something amiss. The show has only just begun. Qué bonito, qué bonito. You danced the bolero superbly. حبيبي والله. I just realized I haven't said the cast of this play. For you, oh yes, you shall play the role of my brother, رامون انت هواي تلغي. don't you think? So then, Pobrecito, dance until you reach the confine. Your death. ويلي ايش قد يلغي. لك انت هواي تلغي والله العظيم. لك هواي تلغي ما تصدق والله العظيم، هواي تلغي. هاي شنو؟ رامون لا تضرط. Watch your language, my lord. What would others think of you? This means death. Slow, miserable death. رامون عيب قدام العالم، ايش راح يقولون عليك؟ رامون، رامون اضراط لا تضرط، زين؟ رامون اضراط لا تضرط. غلط لا تقلط. راحت القنبلة ابن النعال. رامون غلط لا تقلط. رامون غلط لا تقلط. رامون غلط لا تقلط. ابو ابوك احرقه والله. هاي علي من؟ خو مو علي. هاي علي رامون وتشيل بوتيتي دبلع. انا قلت لك هو راح اساعدك. اني سادلر بيش السدلر، بيش السطلة انت. انا قلت لك بس انت ما تسمع كلام. احمر شفاه. تخيل احمر شفاه رامون. انا كنت ادري بيك خزه بالكيد، بس كنت ادري بيك انت سرسرية والله العظيم. ما كنت ادري بيك انت حقير. لا انا كنت ادري بيك انت حقير، بس ما كنت ادري بيك انت يعني واحد نذل. او انا كنت ادري بيك نذل، بس ما كنت ادري بيك انت يعني. اللي اريد اقوله ان انت فد واحد، يعني انت فد واحد. okay زين. هذا السيد مالته ما ادري، السيد عتوي هذا الحمايه مالته قلاش من رمانه بالهواء. افقك سدلر والله العظيم. يلا انا ردت اتونس براسي، تونست. خلالي احمر شفاه. Ashley, no time to lose. Yep راح اروح من للجزيرة. الله. اوه ترى الطيرة ترى الطيرة ترى. حبيب امك ما تقبل منا حاجيك روحي. اليوم تروفيات ثلاثة تروفيات، trophy بتاع trophy. اباك لعب وشكاني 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 وشك والله ما كنت شو اي حكي اعور شباك انا والله اعور صار غير ما احكي. لا كراوزر، لا بدعت امك، لا يا عار. هسه الهكرية بالحاسبة قبل يسوي له shift teleport بالقارب يم يزرب بأم القصة. انا اسف على هذه اللي. طبعا انا فرحان لان دا اشوف وجوه مبتسمه اليوم. العب ببجي انا شنو اقصد، يعني انا اليوم فرحان. هسه المفترض هاي المعافرة توصلني، بس اعتقد راح يغيرون القصة. لقد خذلتك يا سيدي، لم اتمكن من تنفيذ وصيتك الاخيرة وابعد الصبي عن طريق الشر. لاحظت لمحة من طبع الشرير السيد رامون في سنوات شبابه، عندما اكتشف أن خادمة سخرت منه ونعتته بعقلة الإصبع زعطوط من وراء ظهره. استدعاها إلى غرفتها الخاصة، وبعد إجبارها على الانحناء أمامه أخرج رامون قارورة بها حمض الزاج من جيبه وغمر وجهها بها. أخ، تهج السيد الشاب وهو يراقب الخادمة تتلوى ألما بينما يذوب جلد وجهها. لا تزال ابتسامة مختلة تراودني في أحلامي حتى يومنا هذا. ازداد غدر رامون مرور الوقت، وسرعان ما علمت أن تلك الطائفة اللعينة أنها يمكنها أن تفترس قلبه الضعيف. اللعنة على هؤلاء الشياطين، تلاعبوا بعقل السيد رامون وحولوه لدمية تابعة لهم. الأسوأ من ذلك أنهم تمكنوا من استغلاله وتحرير البلاغة التي كافحتها عائلة سالازار لفترة طويلة وقوة حبيسة بصعوبة. يا سيد دييغو، كن مطمئنا، فنحن اعتماد السيد رامون حتى النهاية مهما كان مصيرنا. هذا الدييغو بصفتي خادمة مخلصة لعائلة سالازار متصغرين، فإن هذا واجبي للتفكير عن ذلك. طبعا احنا ما سوينا المهمة المطلوبة من عندنا، بس كافي. صارت زربة. اكو كانت مهمة عندنا. Perfect. Won't have to swim after all. عملة البيتزا شنو؟ البيتزيتا. شوف ما خلوا ذيك الساعدة ليش؟ يعني ما ادري، ما كانوا ناويين. ما راح تصعد هي بصراحة. Damn it. عرفت والله. Looking for something? بديتك. الله، فستوق للطيبين والقلب فستق وفستق. You look like you've got something to say. I have something to ask you, but I don't think I'll get a straight answer. لذلك ما قد احكي. Raccoon City. You know, after the incident, the world changed. You try to save one person, 100 others die. I guess I changed too. You, Leon S. Kennedy. You haven't changed. You just think you have. So here's my question. Have you changed, Ada? Or are you just trying to use me again? What do you think? We're here. طيري. Don't think too hard, handsome. See you later. Story of my life. Story your life. غيرت ملابسها، بس ما غيرت ملابس اشلي، لان احس ما عجبتني الملابس، احس مال وحده هيجي مستهتره. هو صح كل منه حقه، بس يعني Ashley, there you are. اوف، هاي الليزرات. Look at all these busy bees. Better watch my step if I don't want to get stung. Okay. Spotlights. Let's avoid those. مو بس ابتعد، انا اقدر اطقها وخلاص. Need to hurry. حبيب امك ما تقبل من حاجك فاستقرار بيتك. مبين ما اقدر افوت منه. لازم افتر ده. اوكي، افتح. نكمل. لك يا كلب، والله ما ادري انت شو كذاب، كل شويه تعطينا اوعدك كل سبب. لا لا. Or your life. Easy choice, mate. نشوف ولا شو. الحمر عملة حاجة البيع فقط. I'll buy almost anything. Almost خالتك. Thank you. هذه الراد لوحده. Don't get yourself killed now. الله عندك فلوس. نفس المكان، نفس المكان، نفسه، كأنك في طيبة في قلبي، عفوا. الكلمة افكر بالكلمة هاي. الله اكبر، الله انت فستق خرافي، فستق حبيبي زلال، فستق حبيبي اغاتي، فستق اغاتي حبيبي. مدري ايش انا زبيب، والله زبيب. بدي يسمع الصوت اكيد. لا شافوني، خرب. لا لا، ها شنو هذا؟ لا تقول لي هذا مكان ذاك الرشؤوم، مكان الاسود الاقرع اللي يشمر شو اسمه. سلمنا على الحجي. لا استيكي. يا اخي تفد ناس عفطية وسرسري. تحول ما ناقصين، لا تتحول، انا ما ناقص. صدق حبيبي زلال، حبيب والله زبيب. خليني اسوي reload. لا لا هاي ما ضرطت. جميل. شلون اذا انت سويت هذا من هنا؟ Okay وصلت الفكرة الصور. Okay بعد ما حركناها شفنا طريقة. انت من هذا النوع. نفتر لك فرات جميلة عادي ما ادري. هذا الليزر ما ادري هل يقص الواحد. هذا الليزر نفس المكان اللي يختل بيه كان هذا ال sniper. حجارة يشمر علينا فوق. خرب انه ما اقدر اصيد. هاي السوالف عيب يا عمي. خرب سلمنا على الحجي قد ما تقدر. خرب ليسك تفل عليه. لك هاي بينفصل، هاي بينفصل، هاي قاعد تفل عليه، هاي بينفصل، هاي وين بيتكم؟ انت من يا عمر؟ هسه يقول لي ال سيدلر، ال سيدلر ما عليهم، ال سيدلر مطلوبين، مطلوبين انت. عشاير العراق كلها تطلبكم. ال سيدلر شنو انت؟ ما تستحي؟ انت من يا عمام؟ عمام ال سيدلر؟ خلاص هاي خلاص بعد حضر عمامك ولا اقول لك انا رايح لعمامك. سريع اني ابو عطوان، ابو عطوان علاوي، انا ابو عطوان علاوي. تسوي هيك وياي؟ سرسري. الله باع المدينة الفستقية. هاي طبعا من اخلاقك الطيبة تسوي هي يا هيك يا حيوان. وين البزونة؟ اكو هنا بزونة. احكي عن نفسك دبسز. هاي اخلاقك واخلاق ال سيدلر. Not bad, right? سريع. البزونة المزدوجة. الله. اللي عجبني شباب بعد ماكو داعي، كانت قبل جواهر. قبل هنا انا كنت اتذكر على الحياة. لغوها. لغوها على اساس خلوها بالمناجم، مو هنا. بالمناجم على اساس تم اكتشاف القندرة من على من؟ Sorry, must have slipped. لا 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 لا، هاي ما ضربت. لا ابلع. And his name is John Cena. سريع يا جماعة آل سيتلر، انتو مطلوبين، حضروا عمامكم ولا انا رايح لعمامكم. وياكم شيخ آل جامر، انتو شلون تتجرؤون؟ لا لا لا، هاي ما ضرطه. الخادم للطيب اني. لا لا بشرفك ما اتفقنا، شيء مو شقه، مو خوش شقه. هذا مو خوش شقه هذا. اي والله اخويين انتم يعني خربتوها. سريع. يقول يا خرا يا ابن الخرا مو علينا. هو سمعتوا؟ يقول يا خرا يا ابن الخرا مو علينا. انا اترجم لكم، انا مترجم، ما له دخل، انا محايد. خربتوا يقولون. ما طق، ما طق ابد، ما طق، ما عيب، عيب الطق، عيب الطق. يقول خربتوها يعني. هاي من اخلاقك الطيبه حتى هيك تسوي وياي انت. Next. All right. اي عيب هاي الاحراجات هاي. ايش فيكم؟ اقول لك الله حيتحول. ابلع يا ناقصاك انت كمان، جاي وعايز مني نعال، وانا قلت لك الف مرة نعالي واقف بالحمام، يا ناقصاك انت كمان. الله شاعر، شاعر. بس انا ما يعني انا شاعر يعني مظلوم، مثل ما مظلوم باليوتيوب، مظلوم بالشعر، مظلوم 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 منو؟ مطلوب مطلوب شنو؟ مطلوب فلوس؟ لا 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 الحمد لله، بس يعني مظلوم مظلوم ابن النعم. انا هم يجي اقول. هذا بال rocket ما ادري شو يحس نفسه. shit shit shit، حضر عمامك. You're serious. لان بس واحد حضر عم واحد. انا ما اخاف، ما تخوف. oh shit، تخوفني تخوفني وتخوف كلبي وكلاب المنطقة همين واحد واحد، كلب كلب، حتى الاليف، الكلاب الاليفة همين تخوفهم، مو بس انا. يعني مو ما يجوز هيك، حرام. His name is John Cena. را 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 را. يعني عيب هاي الاحراجات هاي. انا ما قلت شي غلط. اللهم اذا انت شايف شي غلط وروح بالك بشي غلط، اذا انت غلط. صف يمي. راح نشتاق لكم. اي انا اعصاك انت كمان، جاي وعاوز مني نعال، ونعالي هو واقف الحمام، مصفوف يم الدوش اوام، هي ناقصاك انت كمان، عايز مني نعال. لوت لوت حبيبي الروح، لوت اغاتي، هم يجيك الذنوب وتورق اغاتي. Doesn't look like I can get in through here. اني شاعر مظلوم للأسف. هو هذا يعني شو اسمه، انا اللي عذبني حبيبي، انا اللي جاي طاهر سدلر. السلام عليكم. لا بشرفك انا لا، ولا اقول لك خل اخزن. لنخزن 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 لنخزن. okay شباب، وصلنا نهاية الحلقة التاسعة، يا تاسعة، الحلقة الثامنة، الثامنة. ان شاء الله ربع عجبتكم، نشوفكم ان شاء الله. مع السلامة، bye bye. ولا تنسى مشاهدة آخر 4 مقاطع.